السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخونا عامر، واللي معروف وغني عن التعريف، اللي انشهر بقصة الطيارة اللي رجعت على خاطره مرتين من سفها، بيحكي لنا القصة. ما طلعش والله. راهو زواجك صلح لك الطيارة ردت ان شاء الله باك من جسمك. مشينا الكابتن من روشن قال افتح الباب السلم افتح. راهو الراجل كمل لنا اجراءاته بيطير. قال ما نقدر افتح السلم ومحرك الطيارة ولا ما ينفتحش يعني اجراء. زي ما تقول ما يجيش خاص بالطيارة نتيني. خلاص نزل المهندسين صلحوا الطائره وكل شيء. توكل مره ثانيه خالد الوسطى جاني قال لي عموره ما في قسم. افندي محمد الشين قال لي عموره ما في قسم. ما بيفتح الباب والراجل محرك الطائره ولا ما يقدر. ما هو في صالح الطائره يعني ولا صلحوا الفنيين ركبوا في الطائره حتى توكلوا. مشيت نفس القصه في الرنوي. تطلع صار لها عطل من جد وردت. افتح الباب قال ماني فاتح الباب. قلت ايه بالله مكساه قال ماني فاتح الباب. مش هو مكساه ما يقدر يفتح الباب محرك ولا مسكين. نزل مهندسين ضرب شاب قالوا له ما يسلم منها الا تنزل ركاب. حكايه مطوله ونزل ركاب ربك نزل فرش. انا اللي ضمنت ما ركبت. ما شاء الله ما شاء الله قسم بالله قال لازم الحمد قالوا ينزل ركاب. لكن نادياتك حجتك وليك السنة هذه. ربك سبحان الله والله عم ايوب والله قال النية الصادقة قدام الله. نسأل الله العلي العظيم قبول يوم اللي متوفينا ان شاء الله لينا وليك. متوفين حيث بات يوم ما وين رحمة الله عليه. خلاص رحمة الله عليه. كملوا نزلوا ركاب قعد ربع ساعة وكل شيء. قال ما يركب حد من يجيني هو. سبحان الله يركب الله هو اول واحد يركب هو نادياته وانا سبب في حالتي. حسيت بروحي ركبنا توكلنا الله تعالى نأدف مناسك الحج. ما شاء الله. ربي يقبل منا ان شاء الله. ربي يجعل حجه لا رياء فيها ولا سمعه. ادعي للبلاد وربي يصلح حال البلاد والعباد. اللهم امين يا رب. يا رب يشوفوا ليبيا للاحسن والخير ديما يا رب. ما يحدث في صفحات التواصل الاجتماعي لا بعدونا على الشرك. اتقوا بالله ان شاء الله ربي يصلح حالنا وحالكم. لاني بركاتك لا تستور. انا زي